بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين والأئمة الأطهار عليهم السلام. أما بعد، سئل الصادق عليه السلام: هل للمسلمين عيد غير يوم الجمعة والأضحى والفطر؟ قال: نعم، أعظمها حرمة. قال الراوي: وأي عيد هو؟ قال عليه السلام: اليوم الذي نصب فيه رسول الله أمير المؤمنين عليه السلام. قال: من كنت مولاه فعلي مولاه. قال الرضا عليه السلام: هو يوم التهنئة يهنئ بعضكم بعضا، فإذا لقى المؤمن أخاه يقول: الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين والأئمة الأطهار. عن الإمام الرضا عليه السلام: إذا كان يوم القيامة زفت 4 أيام إلى الله كما تزف العروس إلى خدرها. قيل: ما هذه الأيام؟ قال: يوم الأضحى ويوم الفطر ويوم الجمعة ويوم الغدير، وإن يوم الغدير بين الأضحى والفطر كالقمر بين الكواكب. قال الرضا عليه السلام: في يوم الغدير هو يوم التبسم في وجوه الناس من أهل الإيمان، فمن تبسم في وجه أخيه يوم الغدير نظر الله إليه يوم القيامة بالرحمة. وصلى الله على محمد وآله الأطهار.